أنس حبيبي عم تبكي؟ لا، ما في شي. اتركيني لحالي مزعوجة شوي. طيب قلي شو اللي أزعجك حبيبي؟ احكيلي، فضفض، افتح لي قلبك. بخاف إذا حكيت ما تفهميني. أنس إذا أنا ما فهمتك مين ممكن يفهمك غيري؟ إذا أنا نفسي مو فهمان حالي. أنت أحكي، لا تأكل هذا. بصراحة أنا موجوع. شو يلي وسعك؟ البعد عم يوجعني. البعد؟ كيف البعد؟ مين بعد عنك؟ لك الحظ بعد عني، الأهل بعد عني، الضحك بعدت عني، الفرح بعيد عني، الأمل بعد عني وغاب. يلي حبيتن بعدوا عني، يلي ساعدتن وغدروني ببعدوا عني، حتى البلد بعدت عني. الاشي الوحيد يلي حاسه قريب مني هو الموت. لا يا أنس، أنا وين رحت؟ ليكني معك بذنبك وقريبة منك، وكل الدنيا بعدت عنك، أنا جنبك. أنا هادي اللي مصبرني، بس شو؟ الغربة قتلتني. حبنا لبعض وطن صغير بصبرنا. حاسس حالي بردان وما عم ادفى. برموش عيوني بدفيك، وحبنا لبعض أكبر دفى. يا ترى رح تبعدي عني بيوم؟ كيف بعد عن روحي؟ هلا ارتحت.